مرحبا لجميع زبائننا على اليوتيوب. طبعا هاي الموديلات كلياتها عليها عروض، زي هيك ايات شنطة عليها عروض. طبعا موديلات ثقيلة، موديلات فخمة، كلياتها عليها عروض. طبعا احنا بنعمل عرض $1 على موديل، مثلا بننزل هذا الموديل العينة منه بنعمل عليها عرض $1. يعني اياتها حدا بيجي من الصبح باخذها، طبعا الكل بيكون متبع على السريع باخذوها، بكون حاطينها على طرف العينة $1. والباقي هاي كلها 35 شيكل، يعني حتى هاي تنباع 65، احنا بنبيعها 35. بس بنبيع من كل موديل عينة عليها عرض $1. بيجي كتير ناس بياخدوه الصبح اول ما ننزل الموديل مباشرة بننزله، بننزل العينة على $1، تكون وصلنا العينة من الشركة نعطيها للزبون، يعني ولا اشي، يعني مبلغ زهيد جدا، بس هيك كدعاية يعني بنوزعها. وهاي كلها الموديلات عليها عروض 35 شيكل بدل 65. اياتها شنطة 35 شيكل. طبعا جلد، هذا الجلد ثقيل، هذا الجلد ثقيل، جلد موديلات ممتازة جدا. شايفين جلد موديلات ممتازة جدا، في ماركات كمان، جلد طبعا ثقيل ثقيل. شايفين جلد هاي كلها موديلات ثقيل. اياتها شنطة فيهن على 35 شيكل، اياتها شنطة داخل المحل على 35 شيكل فقط. كمان في هذا الموديل هفرجيكم اياه، ها شايفين 3 الوان في منه، 35 شيكل، الجلد ثقيل. واعملوا لنا متابعة ولايك واشتراك على الصفحة او على القناة، يعني محل ما بتتابعونا. شايفين هذا الموديل 11 لون منه، زي هيك 35 شيكل. في هاي الموديلات 10 شيكل، هاي الموديلات 10 شيكل زي هيك، عملنا عليها عرض 10 شيكل. في منها كتير طبعا قد ما بدكم فيها الموديلات، انا مش عارض منهن كتير بس في منها كتير. والباقي كلياته عليه عرض 35 شيكل. طبعا هون في كمان موديلات كله 35 شيكل، اي شنطة، اي شنطة بس 35 شيكل. وشكرا لمتابعتكم، الى اللقاء.